فما لهذا الإنسان من نور يهديه إلى الحق من أي مخلوق كائنا من كان، إذ أن الذي يملك منحا كما قلنا سنة. أنا لا أعلم ما قدره الله عليه، وأنتم كذلك لا تعلمون ما قدره الله عليه. نحن وإنما الحكمة اللي قالها أحد الإمام جعفر الصادق، يعني الحكمة الحكيمة اللي بيقول فيها إن الله عز وجل إن أراد بنا أشياء، إن الله عز وجل أراد بنا أشياء وأراد منا أشياء ما أراده بنا أخبره عنه. في واحد منكم يعلم يقدر يحكم إنه هيوصل للسالب؟ في واحد مننا يقدر يضمن إنه هو هيبقى يضمن؟ ما أراده الله بنا أخبره عنه، وما أراده منا أظهره لنا. مش كده؟ أراد منا نصلي، أراد منا نأتي إلى وجود الله ونؤدي العبادة، أراد منا العفاف، طلب منا الطهارة، طلب منا الكلام، طلب الله منا ما هو يسعدنا. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. إذا الحكمة التي قالها الإمام جعفر أراد بنا أشياء وأراد منا أشياء ما أراده بنا أخبر عنه. يعني هالبيت شوي حاضر حاضر يعني حاضر. اهلا وسهلا. هذه بركات السلام عليكم. السلام هذا شيخ كامل صديقنا उस्मान भाई हमारे जो है ना मुफस्सिर कुरान है, नहजुल कुरान की जीनत है, और अब तो अज़हर शरीफ की भी जीनत बन गए हैं। नहीं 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 माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अहला كيف حالك؟ الله يخليك. الحمد لله ما شاء الله. كيف تعال مستمر في مناسبة الرحلة ان شاء الله. لابد علينا نستريح.